السلام عليكم الاخوات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم مزيان؟ اليوم جيت ندوي لكم على المشاكل ديال الشعر اللي هي ولات متداوله بزاف. كلشي ولا كيعاني من تساقط الشعر ومن السخفه، من فقر الدم، من بزاف د الحوايج. المهم خواتاتي، ما نطولش عليكم الفيديو، ندخل معكم نيشان في الوصفه. عندكم البنات هاد الزبيب الاسود. الا عندك هاد الزبيب الاسود راه تبارك الله هذا راه كنز، خاص يكون عندك ديما في الدار. الا لقيتي منو حتى بزاف خودي ولوحي في الفريغو. حاجة اللي كتهم الصحه، مزيان لينا، لوليداتنا، كلنا، مزيان لينا كاملين عامه. هذا البنات زوين، كيطول الشعر، كينبتو، مزيان الفقر الدم، كيعالجك من الداخل ومن برا، كيصفي البشره، كيزيد البنات في الوزن، كيزيد في المناطق الانثويه، كيزيد لينا في الحنيكات. هو كيزيد في الوزن، يعني زوين البنات خواتاتي. على حسابي هاد الزبيب كيقوي المناعه، كيمنع من امراض السرطان، بزاف د الحوايج. يعني الا دخلتو قريتو على الزبيب الاسود غتلقاو المنافع ديالو كثيرة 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 بزاف. وسمحوا لي خواتاتي كنغبر عليكم. المهم كنجيب لكم شي حاجة من القلب وشي حاجة اللي انا كنديرها وشي حاجة اللي عطيتها الناس وجربوها والحمد لله لقاو على نتيجه. انا هاد القناة درتها باش نستافدوا مع بعضياتنا، وهذا الشيء اللي كاين خواتاتي. انا الحاجة الوحيدة اللي كنطلب منكم هي تبارطاجيو وديروا لي j'aime و abonner. هذا هو اللي كنطلب خواتاتي باش يعاونوني به، وانا راه ما نبخل عليكم حتى شي حاجه. هذا راه كنز البنات. ها نتوما انا راه déjà رقدتو هنايا. كتاخدي واحد شوية كتعمري عليه الماء. المهم خواتاتي، الماء من الروبيني لا، الا ما قدرتيش تشري الماء من الزنقة ديما عمري مقراج وخليه تخرج السبوله ديالو، خليه تيبرد، ديريه في قريعات صافي واللي كتشربيه. يعني ساهله تحيد منه ديك البكتيريا وداك ال calcaire وداك الصدا وديك الريحة الخايبة، وشربيه. الماء راه مزيان، شربوا ايترو، ايترو ونص على الاقل. كنديروا الزبيب هنايا وكنخليوه ليلة كامله. ملي غتفيقوا الصباح غتلقاو الماء ولا اسود. الا بغيتو تاكلوا الزبيب تندغوه كولوه، راه غادي تزيدكم فايده على فايده. ما كنتوش تقدروا تندغوه طحنوه في مونينيكس. الا ما بغيتوش كاع تاكلوا شربوا غير المية ديالو على الصباح 3 ايام في السيمانه، نهار ايه نهار لا، نهار ايه نهار لا. هذا راه واعر على حسابي، وعطيو حتى الوليدات ديالكم، راه كينمي الذكاء، تيزيدهم في الوزن، يعني زوين اخواتاتي على حسابي. وكاين حتى هذا الفانيد، هذا راه déjà شاركته معكم في الفيديو اللي لحت ديال الدواء اللي كنصاوب، هو هذا. هذا البنات هو مزيان للبشره، مزيان للشعر، مزيان كيقوي الضفران، كيحيد لينا السخفه، كيحيد لينا stress. هذا زوين البنات، هذا الفانيد هذا زوين، 30 حبه، الثمن ديالو راه في متناول الجميع، كلشي يقدر ياخذو. traitement ديالو كتاخدي 3 البواطات، كل شهر غتاخدي بواطه. حسيتي براسك عليه بخير غتبقاي كتبعيه، حسيتي براسك عليه بخير غتبقاي كتبعيه. يعني بحال دابا كملتي 3 شهور غتغوبي واحد الشهر، تعاودي ثاني تاخدي شهر اخر، فهمتي؟ المهم في الاول فاش يلا تاخدي غادي تتبعيه 3 شهور كاملة وغتشوفي النتيجة. يعني هذا راه عمره ما غيرجع لينا بمضره، هذا زوين بزاف. والثمن ديالو البنات راه رخيص، كيدير 84 درهم، 84 درهم 30 حبه، مزيان بزاف. وهذا الدواء اللي هذا كيعالج لينا، هاد الجوج كيعالجوا لينا من الداخل، وهذا كيعالج لينا من برا، كيخلينا الزغبه زوينة فيها ال brillant. هذا هو البنات الزيت اللي شاركت معكم في الفيديو الاول. اللي بغاتو راه كان الثمن راه دايرة ليه ثمن زوين، اللي ما تواصلتش معها راه تمشي تشري داك الشيء اللي وريتكم وتصاوبوا. ولكن هذا راه واعر البنات، كيتخمر لمدة 15 يوم وكتبداي تستعمليه. ولا درتو هاد الحوايج تفكروني وغدعيو معايا واحد الدعيوه ديال الخير، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. واللي بغى شي حاجة يخلي لي commentaire، وغنخلي الرقم الهاتف ديالي في صندوق الوصف. ومرحبا الف مرحبا، نتمنى لكم كل خير حباباتي.